عيني، مع السلامه. هاي يما، شلون؟ شلون امه؟ والله شوف، انا راح اسايرك، بس يخلص اللقاء ترجع لي صوتك الحقيقي. اي والله يما، ما يخالف، ما يخالف. okay، شلون الصيام وياك؟ والله زين، الحمد لله. شنو سويتي فطور اول؟ والله اليوم سوى شوربه، هذا الله قاسم، الحمد لله. الف عافيه. اكلكم طيب لو مالح ما ينوكل؟ لا والله يما طيب، شلون لا؟ كنا ما ينوكل. لا والله يما، اليوم الحج تعبني، اي والله بعد. كان عينك ما يطبخ. ما يما، نايمات للظهر وانا اقوم اني والله. انت تطبخين يما؟ اي والله يما. ماكو كنا بها خير سوي. والله يما، ياكل اندوم اليوم، تسحرا بعد عيني. سحرا اندومي. اي والله. خير من الله، طيب الاندومي. والله هو يما نعمه من الله. الحمد لله. إي. زين، هسه شنو بعد انتم من عندكم ينظف؟ والله يما، عندي كنا قاعد هاي تنظف، وانا عليك ها يما، موت عليها، اي والله. شنو تحكي لها؟ والله يما. اعطيها كلمة حلوة هاي كنتك. ان شاء الله يا ربي يجيها ان شاء الله ولد صالح يما. يما ان شاء الله بالسلامه. إي والله. تمام، بعد شنو تقدر تخلي؟ والله يما، كل شيء وكل شيء. سمعني. شو تريدين؟ كيفك؟ ما بي حيل هسه ما اسولف. شنو ما بيك حيل؟ شنو انت فاطره وجايه؟ العد انا صار لي ساعة اسولف، ريقي نشف. انا جاية من الفطور ركض للكراده واصور وتعبانه وكادر، وانت ما بيك حيل. يعني شو تريدين؟ تريدين اغني؟ اي شيء. شعر؟ يعني لعلوة. تريدين شعر يما؟ لا يما، ما اريد شعر، انا اقرا شعر احلى منك. لا والله يما. والله يما نفسي. نشوف اني لو يما ملعبي، كل من على ملعب. هسه رجع صوت الحقيقي. ايوه، سمعني. اول شيء السلام عليكم. عليكم السلام، سمعونا صفقه صفقة. طبعا اخوي الشاعر طبعاً. محمد منصور، علينا وعليك ان شاء الله. عليك بالصحة. ربي يحفظك. نورتني، الالتفاته الجميلة اليوم صارت. ربي ان شاء الله يحفظك، انت دائما انا اتابعك، يعني انت انسانه مقدمه رائعة والله العظيم. واحب اقول لك، يقول حبيبي شطال هجرك مر علينا، وحتى العسل بعدك مر علينا. اذا بعدك تحبنا مر علينا. ترد الروح من نسولف سويه. يما شوفك بخير. الله يعافيك. صحة وعافيه. ربي يسلمك. كلش حلو صوتك بالسقليد، قنعتني انه انت امي. الله يخليك. قنعتني انه انت حجيه، بس هاي اللهجة مو مال اهل بغداد. انا من بغداد طبعا. انت من بغداد، اللهجة كنت تسولف بها اهل الجنوب. انا الجنوب طبعا، صح. علمني بيهم شلون، انا اهل الجنوب اموت انت عليهم. اخت عزيزه ان شاء الله، وتقديري لك واحترامي لك طبعا دائما، يعني اسلوبك طيب، ضحكتك حلوه، وتابع دائما شعرك حلو. وراح اقول لك: ولا بيك ولا بيك حبيبي شلون ما احبك، ولا بيك امك امك ما تحل مثلي، ولا ابوك عساهن بي لوعاتك، ست فاطمة عساهن بي لوعاتك، ولا بيك داوي كلنا من دار بي. صحة وعافيه. ربي يحفظك. عيونك، سمعونا صفقة اليه، كلش اشكرك انت والحجيه. الله يخليك، ربي يشفيك. هسه ماكو يعني مش ورمضانك مبارك.